السلام عليكم. هاد الفيديو هذا يكون الفيديو الاول على حساب الكور ديال بروميير باك، غيكون سور لي فونكسيون لي ليميت دي فونكسيون. دونك هنايا غادي نبداو بلي ليميت، واحد الانتروداكسيون على لو كور شويه بريف، ماشي شي حاجه ديطايي ولكن لي بوين اسونسيال. دونك قبل كنا قريتو لي فونكسيون في البروميير في ترون كومان، وشفتو لي تيب دو فونكسيون، لي فارياسيون ديالهم، كون ديتيرميني طابلو دو فارياسيون، طابلو دو سين، يعني شفنا بزاف هاد الامور. دونك دابا وصلنا لواحد لو نوفو اوتي، النوفو اوتي ديال ليتود ديالهم، شي حاجه جديده تندرسو بها لي فونكسيون ديالنا، وهو تيتسمى لا ليميت. لا ليميت اللي هي النهايات فين تتمشي هاد لي فونكسيون. دونك عندنا دو تيب ديال لي ليميت، لي دو غرون زاكس، جوج امور مهمين. ليتود ديال لا ليميت دون فونكسيون في ان بوين، يعني في واحد النقطه، في واحد لا فالور معينه ديال اكس، وكاين ليتود ديالها في لانفيني، يعني في بلوس ولا موان لانفيني. دونك عندنا هاد جوج، كل وحده عندها الحالات ديالها. دونك نبداو بلو كا يعني بلوس سامبل، يعني هو لا ليميت فيني. لا ليميت فيني دون فونكسيون هو ملي تيكون عندي لا ليميت في واحد البوين، ليميت ديال donc la limite de fonction x quand x tend vers واحد العدد a égal. donc هنايا كاين قلنا البروميير كا هو لا ليميت فيني. la limite finie en par exemple، يعني النهاية منتهية في واحد العدد. هنا تيكفي أننا ناخدو لا فونكسيون ديالنا، تتكون فونكسيون كيما بغات تكون، تيكفي أننا نعوضو لا ليميت ديالنا بالإكس ديالنا بواحد لا فالور، ونشوفو مثلا ليميت x tend vers a f de x égale f de a égale واحد لو نومبر i. هادي اون فالور فيني، تتسمى لا ليميت فيني د لا فونكسيون في واحد البوان فيني. دونك تعطي واحد لا فالور باينه. دونك تنعبرو عليها هكا، ولا تتكون عندي ليميت de x tend vers a de f de x moins 1i égale à 0. دونك اما لا ليميت هادي تنحسبو لا فالور تعطينا واحد لو نومبر، ولا تنديرو لا ليميت ديال اف ديال اكس طون فيغ ا دو اف دو اكس موان ديك لا فالور اللي عندنا، تعطيني لو ريزولتا زيرو. يعني شنو؟ يعني اكس ملي تيمشي لهاد لا فالور، ملي تيقرب ليها ولا يوصل ليها، فا اف دو اكس تتوصل لهاد القيمه اللي هي اي، وبالتالي درنا اف ديال ا ديال هاد العدد ناقص اي. يعني نقدرو نكتبو هادي قبل ما تكتبوها، تكون عندي اف ديال ا موان اي. quand on fait on remplace la valeur، donc تعطيني زيرو، يعني الفرق بيناتهم تيكون نول. كاين بليزيور فورمول يعني pour cette propriété، ولكن ماشي بلاصتهم هادي. دونك تيكون عندي عاوتاني لا ليميت انفيني. لا ليميت انفيني en plus au moins l'infini. دونك تيكون عندي مثلا limite de x tend vers plus ou moins l'infini de f de x، و تيكون تيساوي لنا plus ou moins l'infini. هذا سي لا ليميت انفيني. Donc par exemple ناخدو un exemple f de x égale x au carré. Donc la limite
x tend vers plus l'infini de f de x, qui ça oui, la limite x tend vers plus l'infini de x carré, égale, on remplace, on a plus l'infini au carré, ça t'aime plus l'infini. Donc, ça t'aime l'infini. Le résultat est infini. Donc, il y a d'autres exemples, par exemple, x à la puissance 3, moins x, il y a des polynômes, tout type de polynômes, tu connais les limites des nombres plus ou moins l'infini, tu connais en général infini. Quelle est la limite finie? Il y a la limite infinie en plus l'infini. Quelle est la limite? Ok, la limite finie, mais plus ou moins l'infini. Donc, on a dit la limite x tend vers plus ou moins l'infini de f de x égale. Donc, la limite, chez x plus ou moins l'infini de f de x, tu atteins le nombre, un certain nombre, maintenant i. Tu atteins un عدد محسوب. Donc, par exemple, on a un exemple, maintenant, tu dis la limite de x tend vers, par exemple, plus l'infini de f de x, tel que f de x, ça veut dire 1 sur x. C'est-à-dire la fonction d'Yali, on dit qu'on 1 sur plus l'infini, ce qui est égal à 0. Donc 1 sur plus l'infini, donc c'est un nombre fini, مقسم على un nombre infini, مقسم على بزاف, donc يعطيني 0. ومات ناخدو l'approximation que c'est 0. Donc c'est quelque chose qui est nul. Le quatrième cas, le dernier cas, هو تيكون عندي limite infinie en un point. On limite en un point A. Tu as des limites infinies, mais un certain point A. Donc, par exemple, la limite x tend vers A de f de x égale plus ou moins l'infini. Par exemple, quelle limite x tend vers 0 plus de 1 sur x égale 1 sur 0 plus تعطيني plus l'infini. Plus l'infini, 0 plus, ça veut dire que ça serait proche de 0. On ناخذ la calculatrice, l'exemple de la calculatrice, ونشوفوا نقسموا مثلا 1 على 0.0001, ça تعطيني شي عدد كبير. Donc plus le nombre est très proche de 0, plus la valeur اللي تعطينا تكون كبيرة. Donc حنا ملي نديرو 0 plus, on suppose que شي حاجة تقريبا elle est nulle. Donc غادي تكون عندي تقريبا plus l'infini في le résultat ديالي في la limite ديالي. Donc, هادو les trois cas de la limite en général. كما قلت انا البيت ديالنا هو نعرفو لا فونكسيون ديالنا فين تتمشي، يعني في بلوس ولا موان انفيني ولا في ان نومبر ان سيغتان نومبر. كاينه اون ريمارك هنايا، هاد لو سين هذا بلوس 0 بلوس ولا 0 موان، هذا سا سينيفي تنهضرو على 0 ا دروات ولا 0 ا غوش، و سي فالابل ماشي غير بوغ لو 0 حتى بوغ لي نومبر اي كيلكو سوا لو ا. كاين ا تيكون عندي ا بلس ا موان، ça veut dire ملي تيكون عندي فلاكس ديالي لو نومبر ا كيما بغا يكون، هاد لا ريجيون هنايا تتكون ا بلس، وهاد لا ريجيون هنا تتكون ا موان، سكي افون ا و ابخي ا، تتعني تري بروش دو نومبر ا، ولكن اما من بعدو ولا قبل منو. وهادي سي تري اوتيل باش بوغ لو كالكول ديال ليميت، surtout certaines fois on a besoin de déterminer le signe باش نعرفو، حيت هنايا هاد le même fonction هادي la limite quand x tend vers 0 plus, ça donne plus l'infini, mais la limite quand x tend vers 0 moins de 1 sur x, ça donne moins l'infini. Donc la différence est très grande. Donc si on trace la fonction d'Iana,
on va trouver que واحد la différence كاين كبير بزاف. يعني في لا كورب ديالنا غادي غيكون عندي لا فونكسيون ديالها تكون عندي شي حاجة تقريبا، لكن هذا لي زاكس ديالي، هذا l'axe des y, l'axe des x. Donc cette fonction تكون 1 sur x غتكون دايرة بحال هكا، ولكن هنا تكون دايرة بحال هكا. دونك ليميت في 0 بلس هو بلس لانفيني، و 0 موان هو موان لانفيني. هذا هو لا كورب ديالي، لا كورب سي دو اف. دونك يعني باش تشوفوا الفرق من على اليمين على اليسار تيكون فرق كبير. وهنايا غالبا تكون هاد لا نوتاسيون بلس اي موان في لي بوين لي تيكونوا ما داخلينش في الدومين ديفينيسيون. النقاط ما داخلينش في الدومين ديفينيسيون تنديرو ليتود ديال لي ليميت فيهم ا droite et à gauche. ميمكنش نديرو ليتود ديالنا في الزيرو، حيت هاد لا فونكسيون الدومين ديفينيسيون ديالها هو ار ايطوال، ما داخلاش فيه لو زيرو ديالنا. دونك هادي كوم اكزومبل. دونك كاين des opérations sur les limites. Donc, on ne va pas travailler sur des fonctions simples, يعني دابا اللي ساهله بحال هكا. دونك عارفين تيكون عندي دي فونكسيون تيكونوا كبار شويه ونقولوا شويه معقدين على هادي. دونك ملي تيكون عندي فونكسيون اللي فيها بزاف ديال الامور فنحتاجو نقسم ملي تنبغيو نخدمو عليها ولا ديكومبوز ا دي بتيت بارتي، تنقسموها للاجزاء. دونك الا كانت عندي فيها هكا صافي اون كوسيون تناخذ النيميراتور بوحدو، الدينوميناتور كان فيها دي برودوي ناخذو كل جزء بوحدو وتنخدمو باش نسهلو لينا الخدمه، باش نابليكيو ونابليك لي ريغل نورمال اللي تنعرفو على هادو. دونك تكون عندي فونكسيون فيها بزاف من هادي، فيها برودوي، فيها لاديسيون، فيها سوستراكسيون، فيها لا راسين كاري. دونك تنخدمو على كل حاجه جزء بوحدو تنجمعوهم. ملي غنجمعوهم سو فورم دو دوبيراسيون، دوبيراسيون ديال برودوي ولا سوستراكسيون ولا les opérations inverses. Donc هنايا هاد les opérations هادشي on a un résumé عليهم. donc كاين واحد لو طابلو نرسمو لكم. هاد لو طابلو هو هذا، غادي نرسمو لكم ديريكتومون. عاد جو في ليكسبليكي. دونك عندنا باغ اكزومبل عندنا واحد لو نومبر ال بريم، عندنا توجور عندنا بلس لانفيني موان لانفيني et plus l'infini. عندنا L plus l'infini، عندنا moins l'infini، là plus l'infini، moins l'infini et moins l'infini. Donc عندنا un nombre plus un nombre. La limite de pour expliquer هنا la première ligne هو la limite de la fonction f. Et la deuxième ligne c'est la limite d'une fonction g. Et هنا la limite ديال la somme ديالو، la somme de deux fonctions. Donc إلا كان عندنا limite ديال الأولى والثانية بجوج تعطينا دو نومبر، لا ليميت ديال لا سوم تيكون هو لا سوم دي ليميت. إذا كان عندي لا سوم دان نومبر مع بلس انفيني سا دون بلس لانفيني، لا سوم دان نومبر افيك موان لانفيني سي موان لانفيني. دونك بلس لانفيني سي بلس لانفيني، موان لانفيني افيك موان لانفيني سا دون موان لانفيني. مي بلس لانفيني بلس موان لانفيني هادي سي اون فورم انديتيرميني، une forme indéterminée يعني غير معرفة. دونك تنحاولو نشوفو لا فورمول ديال لا فونكسيون ديالي اف و جي نحاولو نبدلوها ولا نشوفو باش نعرفو لا فورم اكزاكت ولا شي فورم بلو سامبل اللي نقدرو تعطينا مباشرة شي شكل اخر من هادو اللي عارفينهم. اما ملي تكون عندي بلس لانفيني بلس موان لانفيني ما تنقدروش نعرفو، حيت ما عارفينش شكون فيهم اللي كبير بزاف، ما عارفينش شكون واش غادي تغلب هادي ولا تغلب هادي. دابا واحد اكسبرسيون بلو فاسيل ا كومبروندر، شي حاجه اللي ساهل الفهم، نقدروا نقولوا واش هادي زائد هذا، واش غيعطينا زيرو، واش غيبقى موجب ولا يكون سالب، ما عارفينش. دونك غادي نخليوها تنبدلوا الشكل ديال الفونكسيون. غادي نشوفوا هادي في دي زيكزامبل ديال الاخرى ديال التمارين.
كاملين تيكون عندي عاوتاني طابلويات اخرين غادي نزيدهم حتى هما. عندنا ال بريم plus l'infini moins l'infini plus l'infini moins l'infini, on a plus l'infini moins l'infini plus l'infini moins l'infini et moins l'infini. Donc في هاد الجدول عندنا البرودوي. دونك عندنا لا ليميت دو اف لا ليميت دو ال جي، وغنديرو لا ليميت ديال البرودوي ديالهم اف فوا جي اللي مبيناش هنايا راه البرودوي هذا. دونك هنا لو نومبر ان نومبر ليميت ديال اف هو واحد لو نومبر كيما بغا يكون. هاد جوج هنا هاد لو نومبر ديالنا بوزيتيف بوزيتيف، هنايا نيجاتيف نيجاتيف، هنايا زيرو وهنا زيرو، هنا بلوس لانفيني، هنا موان لانفيني وهنا بلوس لانفيني. بالنسبة لجي ليميت دو جي غيكون ال بريم واحد لو نومبر كيما بغا يكون. هنا ليميت بلوس لانفيني، هنا موان لانفيني، هنا بلوس لانفيني، هنا موان لانفيني، هنا بلوس لانفيني موان لانفيني بلوس لانفيني موان لانفيني موان لانفيني. دونك هنا التيرني تقريبا تيتبادلو. هنايا في الفان كاين موان لانفيني موان لانفيني. دونك الجداء الا كان عندي بجوج عدد في عدد عادي تندير ال فوا ال بريم. دونك عدد بوزيتيف بلوس لانفيني تيعطيني بلوس لانفيني، عدد بوزيتيف موان لانفيني تيعطيني موان لانفيني. دونك عدد نيجاتيف بلوس لانفيني يعطيني موان لانفيني بحال الجداء ديال اعداد عادية. عدد نيجاتيف موان لانفيني يعطيني بلوس لانفيني. زيرو في بلوس لانفيني فورم انديتيرميني، ما عارفينش شكون يقد يغلب، ما عارفينش واش العدد كبير بزاف يقد يحول هذا الصفر لشي حاجة أخرى، ولا الصفر قوى من هذا وغادي يقد يحولو. ميم شوز هنايا سي فورم انديتيرميني. دونك من بعد بلوس لانفيني فوا بلوس لانفيني سي بلوس لانفيني. دونك من بعد موان لانفيني فوا موان لانفيني سي بلوس لانفيني. ابخي بلوس لانفيني فوا موان لانفيني سي موان لانفيني. موان ديزولي هنا موان لانفيني. دونك القواعد اللي هنا عامة هما القواعد ديال البرودوي دو نومبر. إلا كان بوزيتيف فوا بوزيتيف سي بلوتو غوزمون كاع هي الميم سين. إلا كان البرودوي ديال نفس الإشارة تيعطيني بوزيتيف، تيعطيني بلوس لانفيني. كان مختلفين تيعطيني سالب. لا ميم شوز هنايا، يعني غير هنا الجداء أنه برودوي مع بلوس لانفيني ولا موان لانفيني تيعطيني بلوس ولا موان لانفيني، غير هو على حسب الإشارة ديالها تيحكم. ماشي تيحكم ولكن بليتو لي ريغل ديال لي سين اللي نتا تحكم. غير هو تيبقى ديما تيبقى بلوس ولا موان انفيني، تيكون عندي نفس الريزولتا هنا. بغير الاشاره اللي خاصني نشوف واش بوزيتيف فوا بوزيتيف ولا نيجاتيف فوا نيجاتيف تيعطيني بلوس لانفيني. اذا كان سالب في موجب راه يعطيني سالب، يعني القواعد العامه ديالنا. دونك بقات ليا طابلو اخر ديال لانفيرس. نزيدو هنا la limite de 1 sur f, l'inverse de la fonction. Donc, quand il y a un nombre L différent de 0, quand 0 plus, quand 0 moins, le quand plus l'infini, le moins l'infini. Donc, l'inverse d'un nombre, il y a 1 sur avec le nombre. Quand plus l'infini, 0, 1 des 0 plus l'infini, plus 0 plus, donc, on va plus l'infini.
0 moins تعطيني moins l'infini. 1 sur plus l'infini تعطيني 0. 1 sur moins l'infini 0. Donc هادو هما les règles ديال l'inverse. كاين les règles ديال كوسيون دي deux fonctions وحده مقسومة على الأخرى. Donc on a un nombre L, on a L prime différent de 0. هنا تنديرو ديما هذا ديفيرون زيرو هنايا ودرنا هنايا هنايا ديفيرون زيرو حيت تيجيولي في الدينوميناتور. دونك on a un nombre doit être différent de 0 parce qu'il va devenir se poser au dénominateur. donc ما يمكنش نخليوه إلا كان في الدينوميناتور يكون تيساوي صفر. نفس الشيء هنايا الشرط هذا العدد يكون يخالف الصفر. الحالة الصفر غنشوفوها عندنا. دونك هنا différent de 0 plus ou moins l'infini 0. Donc, il y a un nombre, c'est le nombre à la L prime. Un nombre à la plus ou moins l'infini, c'est 0. C'est un حاجة كبيرة. Donc, c'est 0. عدد على 0. différent 0 تعطيني plus ou moins l'infini على حسب الإشارة هذا. والإشارة ديال هذا واش 0 plus ولا 0 moins. Donc, تعطيني plus ou moins l'infini sur L. تعطيني plus au moins l'infini حتى لو سين تيحكم. كانت بلس لانفيني على ان نومبر بوزيتيف تعطيني بلس. كان لو ميم سين تعطيني بلس بلس لانفيني. كان دو سين اوبوزي تعطيني موان لانفيني. اللي بغا يكون كان هذا نيجاتيف وهذا بوزيتيف ولا هذا بوزيتيف وهذا نيجاتيف تعطوني موان لانفيني. غادي يكون لو سين ديالهم مختلفين تعطيني موان لانفيني. اذا كان لو ميم سين تعطيني بلس لانفيني. دونك 0 sur 0 forme indéterminée. plus ou moins l'infini على plus ou moins l'infini حتى هي forme indéterminée. هادو غادي نشوفهم في دي زيكزامبل. تنحاولوا نلعبوا بلا فونكسيون نبدلوا لها لا فورم ديالها ولا اخر باش نجبدوا اون فورم اخرى اللي تنعرفوا من الحالات الاخرين كاملين باش نخدموا بهم. دونك هذا اون جينيرال لو ريزومي ديال الليميت. كاين دي كا بارتيكولير اللي معروفين عندنا ديال لي ليميت لي فونكسيون les fonctions particulières. Quand par exemple les fonctions polynômes, c'est qu'on a dit la limite ديالهم la plus grande puissance. يعني par exemple ce qu'on dit limite ديال tend vers شي حاجة. donc f de x donc plus ou moins l'infini. donc تيكون عندي تناخدو هو داك a x à la puissance n le plus grand الكبير. تنعوضو فيه ونشوفو شنو عطينا الريزولتا ديالو هو اللي تتساوي. كاين لو كا بارتيكولير ديال trigonométrie. les fonctions trigonométriques تيكون عندي certains cas. donc limite x tend vers a ديال sinus x تساوي sinus a. هذا premier cas. la même chose pour les cosinus. donc limite tend vers de x tend vers a ديال cosinus x تساوي cosinus a. on remplace simplement. كان عندي pour la tangente تاعهما pour a différent de pi sur 2 plus k pi. limite de x tend vers a de tangente x تساوي tangente a. donc نعرفوا أن la tangente n'est pas définie pour les pi sur 2 plus 2k pi. يعني ما تيكونش عندنا الطونجونت هنايا. دونك تنحيدو هاد لي فالور. الا كان انديفيرون هاد لي فالور دونك تنعوضو مباشرة. لي فالور يعني كون كالكول دي فورم سبيسيال اللي خاصنا نحفظو اليوم هما ليميت دو اكس
tend vers 0 de sinus x sur x. La forme de ce qu'on a directement égale à 1. Donc limite de, une limite de x tend vers 0 de sinus ax sur ax égale à 1. إذا كان عندي شي عدد في x وعدد في x هنايا لا ميم شوز، ملي يكون x tend vers 0 تنديرو هي 1. Donc pour le cosinus عندي limite de x tend vers 0 de 1 moins cosinus x sur x au carré égale à 1 sur 2. عاوتاني عندي ديال tangente limite de x tend vers 0 de tangente x sur x égale à 1. Et limite de x tend vers 0 de tangente ax sur ax égale à 1. Donc c'est la même chose d'ailleurs. Donc il y a des formes particulières de sinus et cosinus et tangente. Et après on va voir dans la vidéo d'autres particularités ou la suite du cours.